سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم المشتريات ديالي من parapharmacie. خديت هاد التير ديال نطر bébé، خديتها ب 130 درهم. هادي كتساعد باش الحليب كيتزاد، كتجبدي بها الحليب باش تعطيه المولود ديالك. كتجي مع هاد الرضاعة، ها هي الشكل ديالها كيفاش كتكون، ها هي هنا. ملي كتبداي تتوركي على هادو كتجري الحليب وكترخفي من هاد البياسه. عندك هاد البلاصة كتغلقي، هادي هي البلاصة اللي كتركب على التادي، هي هادي، وكتسديها بهاد البياسه. ها هي سديتها انا، وهادي كتلصق في الرضاعة. ها هي الرضاعة، كتجي مع هذا الرضاعة، وهاد البياسه هي كتجي معاها. هاد 3 130 درهم. عندك الرضاعة ما كاين في الكرتونه، القرعة فيها 120 ميل، la marque نطر bébé. وهذه خديتها حتى هي من ال para، زدتها هذه حتى هي نطر bébé، 30 درهم باش خديتها بوحدها. وعندك هاد mouche bébé، mouche bébé هاد المنظف ديال الانف راه خطير وخاص يكون عند اي وحده عندها زيادة. هذا كتستعمليه، كديريه في فمك هادشيو، كتجبدي ليه من نيفو، كتنظفي ليه نيفو، حيت كيكون التربية صغيرة كتخنق، كتخشى لها شي حاجة ما كتعرفيش شنو كيوقع. هذا خص يكون ضروري يكون عندك، حتى هو نوتر bébé، راه كنت خديتو ب25 درهم. هو هذا الشيء هو اللي كاين. المهم اي حاجة كتعلق بالزيادة غنبقى نشاركها معكم. ما تنساوش ديروا like باش توصلوا باي جديد، والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا.